السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وهنايا جيت نشارك معكم واحد الفطور، واحد الصباح، واحد الفطور اللي درناه انا وصحاباتي في ال parc. وهنايا انا ديت ليهم البغرير مع le jus. En fait كل وحده شنو جابت، احسن كل وحده شنو دير باش ما نجيبوش كاملين بحال بحال، نبقاو داكشي ترمى في الزبل كامل. كل وحده شنو جابت، واخا هكاك الخير موجود، بقات ماشات. ودوزنا واحد الصباح غزال بزاف وضحكنا، زعما فوجنا مع راسنا. وصاحبتي جابت les fruits، مهم وداس عليا بالطوموبيل، حيت الا جات انا في الترام عارفه بانني ما غاديش نوصل في الوقت. وال parc البنات كاين في الجد. المهم الا بغيتو l'adresse هضروا عندي الانستغرام ولا هنايا في يوتيوب. Mais je préfère، زعما كنفضل تهضروا عندي الانستغرام احسن، كنجاوب فيه directement. ومن تما وصلنا تما انا وصاحبتي، ما كانت غير وحده اللي كانت تما، البنات جاو من بعد. وكان واحد الجو غزال بزاف وال parc زوين، mais ضحكنا وفوجنا بزاف مع راسنا. Mais كان وقع تما شي truc اللي ما كانش عجبات لينا في هذا ال parc. كنصح كل ام، والله داك المنظر ما عجبناش صراحه. كنصح كل ام اللي عندها شي بنتها كبيرة تكون صاحبتها، حيت داكشي اللي شفنا داك النهار في هاد ال parc ما عجبناش والله العظيم. المهم البنات اللي عندها شي بنت كتمشي l'école تراقب بنتها وديرها صاحبتها باش ما تندمش من بعد. وفرجه ممتعة البنات. بغيت نشارك معكم حتى هاد البوطه البنات اللي غينفعكم في ال parc ولا الا مشيتو للمغرب. Mais كاينين جوج ديال les modèles، كاين هذا مربع وكاين هذاك طويل شوية، ولكن كنصحكم تاخذوا هذا مربع حسن. كاين هذاك باش تسرجيوه تما بعدا في اكسيون، بعدا هذا خداتو صاحبتي من اكسيون باش تسرجيه كيدير غير ب2 اورو. غتشوفوا معايا من بعد ان شاء الله غندخل لاكسيون ملي غنسالي الفطور. دزت انا صاحبتي الاكسيون ولكن ما لقيتوش هذا مربع، لقيت غير هذاك الطويل. و voilà البنات، كنتمنى ان شاء الله الفيديو يعجب لكم وفرجه ممتعة. بغيت نشارك معكم حتى هادو البنات اللي كاين في اكسيون. هكا الا مشيتو ل Pâques تغطيو بها الماكلة ولا الخبز، كيجيو زوينين حتى في الديكور. وهنايا البنات نخليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، مع السلامه. وما تنساوش الا عجب لكم الفيديو بارطاجيوه مع العائلة والصحاب ديالكم. مع السلامه.